Ben, ok, donc quelqu'un a démarré l'enregistrement. Malgré Khaliouniena qui démarre, ok. Ben, donc je vais commencer. L'autre fois, dans notre cours, nous avons vu les paradigmes importants de la programmation orientée objet. شفنا شو معناتها la programmation orientée, la différence avec un programme procédural ou les paradigmes اللي هما شنو هما اللي هما l'instanciation avec c'est un phénomène donc pour créer la construction des objets à partir des classes. Je fais l'abstraction, l'encapsulation, l'héritage et le polymorphisme. فهمنا en général. مازال ما دخلناش في الكود. قبل ما نقرا وخاطر باش ندخلوا في النوشن نتاع هذا الكونسيبت de l'orienté objet les classes في chapitre 4 donc les classes et les objets هذا chapitre 2 انا مانيش باش نقريه donc juste باش نقول لكم شنو هي les caractéristiques نتاع جافا par rapport à C++ ولا حاجه donc زيد ما عندناش الوقت الكل c'est pas la peine باش نشوفوا les caractéristiques نتاع جافا donc l'essentiel لازمنا نفهموا les notions de base de Java باش من بعد نعرفوا كيفاش نكتبوا des instructions en Java كيفاش نعملوا les structures de contrôle par exemple les structures itératives كيفاش نكتبوا afficher ولا lire ou écrire بجافا etc pour pouvoir après نغوصوا في les concepts objet باش حد ما يجيني يقول لي مادام ما نجمش نكتب حتى كيفاش نعمل l'addition avec une instruction Java d'accord هذا اليوم فاش باش نشوفوا donc voilà oui Madame, voilà oui oui Madame, juste تنجم تهبط لنا ما كنتش ما عملتش انا سامحوني ما عملتش البارتاج تخيل روحي بديت باهي قلت لكم دونك مادام الكورة نتاع مرة فاتت قلنا باش تهبطوا وقتها ما باش هبط تهبطوا لنا بقيت انا نشوف اوكي donc l'introduction qu'on a le fait alors programmation orientée objet chapitre 2 normalement انا مستنسى نقريه donc هو ما يخرجش حتى نص ساعه معناتها introduction et caractéristiques du langage Java شو معناتها باش نقولوا باش نعملوا له petite comparaison avec مثال C++ ولا حاجه donc c'est pas la peine هذا باش نشوفوه واليوم باش قلت لكم باش نعملوا notion de base Java le langage Java donc voilà les notions de base le langage Java هذوما اللي parties اللي باش نحاولوا نشوفوهم اليوم avec l'RT انا الحقيقه ما خلطتش كملت الكل الصباح قريتهم l'RT 2 ان شاء الله معاكم انتم je peux avancer اكثر la structure d'un programme simple en Java هي la structure simple انا حليت l'éclipse هنايا دقيقه باش قدامكم نعمل une classe جافا ولهنا مبنيش باش نحط هذا عملتها قبل الصباح نيو شوفوا باش نعمل ان نوفو بروجي فيه نوفيل كلاس جافا واللي باش نشوفوه اليوم مانيش باش نشوفوا نوسيون اورينتي اوبجي جوست باش نشوفوا كومون جوست اكزيكوتي ان بروغرام سامبل بجافا بروسيدورال دونك مانيش باش نصنعوا دي زوبجي ومانيش باش نشوفوا لي كلاس باهي نيو جافا بروجيكت دونك شنو نعمل باش نسميه قبيلاش سميتو انا تيست 1 ولا تيست نسميه توا تيست مثال 3 هذا البروجي نتاعي وينو تيست 3 هاوا فارغ حتى لتو ما فيهش حتى كلاس حتى شيء لي سورس نتاعي فارغين دونك شنو نصنع باكيج دونك انا نجم نعمل ان بروجي فيه بليزيور باكيج كي نقول باكيج معناها فيه بليزيور دوسيي داكوغ وكل دوسيي فيه بليزيور فيشيي اللي هما لي كلاس جافا نتاعي الفيشيي داكوغ دونك نيو باكيج هاكا باغ كونفونسيون الباكيج نكتبو مينيسكول الكل باك 1 هاكا فينيش دونك ولا عندي تحت البروجي تيست 3 عندي هذول لي ليبراري اللي باغ ديفو اللي موجودين دونك باش نجم نستعملهم في لي سورس نتاعي كان ما عندي حتى شيء ولات عندي باك 1 دونك الدوسيي لو باغ اكزومبل انا باش نخدم على بنك او اسيورونس بروجي كبير فيه بنك او اسيورونس نجم الباك 1 نسميه بنك
معناها في عوض نكتب باك نكتب بنك ونعمل ان اوتر باكيج فيه اسيورونس. وفي الباك 1 نحط الحاجات اللي تبعين البنكه لي زومبلويي ولي كليون اتسيتيرا دي كلاس تبعين البنكه. وفي الباكيج الثاني نحط تو سكي تبع لاسيورونس. داكوغ. باهي توا انا باش نعمل اون نوفيل كلاس. شوفوا معاي نوفيل كلاس. دونك نمشي لهنا نيو كلاس باش نسميها مثال جوست باش نعطيكم ان اكزامبل. باش نسميها كليون باغ اكزامبل. كليون عملتها لهنا كليون. امانه توا باش نعمل اون اوتر كلاس اللي باش تكون فيها البروغرام برينسيبال نتاعي اللي هي الميثود مين اللي تعمل لي ليكزيكسيون دو مون بروغرام. دونك جو في كريي نيو كلاس اخرى مره اخرى وباش نسميها هي تيست اللي باش تستي لي البروغرام نتاعي. اوكي تيست. اما لنا نحب نقولوا راهو هي فيها المين اللي هي لا ميثود برينسيبال البروغرام برينسيبال نتاعي باش يكون في وسط الميثود مين. فوالا دونك باغ ديفو حط لي هاكا بابليك ستاتيك فويد مين. باهي donc انا في الكور لهنا شو كتبت لكم قلت un programme Java simple qui ne contient que la fonction principale main doit être défini sous forme d'une classe. donc كيما عملنا لهنا الكلاس نتاعي test وفي وسطها دونك اي ميثود في افيك جافا ولا في بروغرام اورينتي اوبجي ما ينجم يكون كان في وسط كلاس. دونك حتى الكلاس كان سميتها تيست حتى انا مانيش باش نستعملها بور لانستونسياسيون باش نخلق دي زوبجي جوست لازمني نعمل الكرياسيون دون كلاس بور بوفوار ميتر ما فونكسيون ولا ما ميثود برينسيبال دو مون بروغرام برينسيبال ونسميوها مين. هالفورم كيفاش نكتبوها المين نتاعنا لازم ال دوا ريسبكتي الكلام هذايا. دونك بابليك ستاتيك فويد main ونحل لي بارونتيز ونحط string args. باهي انا نفهم شويه شنو معناتها. دونك لا فونكسيون main هي شنو هي لا بروميير ميثود اكزيكوتي دون ان بروغرام جافا. دونك اول حاجه وقت اللي نعمل الران ليكزيكسيون تاعي البروغرام نتاعي جو في اكزيكوتي المين والمين بعديك elle va exécuter les instructions اللي في وسطها الكلها. باهي elle doit avoir obligatoirement la signature suivante. وكيفاش نكتبوها دونك public static void main string args والا static public نجمو نقلبوهم هذوما void main string args. باهي حتى args هكا تتقبل خاطر سي ان تابلو هذاك في الناحيه هذايا. فوالا دونك args ونحلو لي دو كروشي والا نحلو لي دو كروشي قبل يقبلها. باهي تقولوا لي نتوما سي كوا لو ارغس هذا؟ سي ان تابلو. من بعد في الاخر نشوفوا كيفاش نكتبوا التابلو. في التابلو وقت اللي نعملوا الديكلاراسيون تاعو نحطوا تيب دو دوني في وسط التابلو ونحلوا لي دو كروشي هذوما ونعطيو اسم التابلو. لهنا سميتو شنو انا سميتو ارغس. نجم نسميه نورمالمون اللي نحب ولا ارغ والا نسميه تي هاكا ما يقولكش حتى شيء. اوكي باغ ديفو ديما نسميوهم ارغس. باهي واش باش نحطوا فيهم اللي نحطوا فيهم لي زارغومون باغ ديفو معناها لي بارامتر. باغ اكزومبل انت باش تخدم في بنك فما كود لازم يعرفوه الناس الكل ونحب نحطوا ان طونكو بارامتر انا نتاعي دونك نحطوا في التابلو دارغومون. باهي كان نعملوا افيشي انا باغ ديفو شنو فيه كان نعمل سيستم بور لافيشاج نكتبوا سيستم بوين اوت بوين برينتلين ولا برينت برينتلين باش نرجع لل attends donc system.out.println retour à la ligne ln. mais voilà alors كي باش نكتب هنا bonjour اغزروا لي لهنا bonjour mes étudiants. qu'est-ce qui va lorsque je vais exécuter le programme test test.java donc il va afficher regardez bien bonjour mes étudiants. je vais afficher le premier élément du tableau args juste باش تفهموا شنو هي هذيك args. donc args le premier élément هو args de 0 خاطر نبداو بالانديس 0 داكوغ. باهي args de 0 واش حطينا فيه ما حطينا فيه حتى شيء باغ ديفو فايره كي باش نعمل ليكزيكسيون تاعو باش يقول لي ايرور
يقول لي يا مدام راك انت عندك array index out of bounds exception لهنا ثم error علاش على خاطر ما عندك حتى argument كاين نحب عندي دي arguments par défaut نحبهم انتم en général ما كنتش تستعملوه راه هذا جست هكاك vous devez respecter الكتيبه هذيا وما كنتش تحطوا دي arguments كونش عندكم في البروغرام نتاعكم عندكم دي بارامتر بار ديفو تحبوا تحطوهم ويعرفوهم الناس دونك باش نجي لهنا كي نحب نبدل لي زارغومون نتاعي باش نعمل كونفيغوراسيون تاع ليكزيكوسيون ونمشي لهنا هذه المين ا اكزيكوتي اللي هي في التيست 3 داكوغ في الكلاس تيست المين كلاس لهنا هي الكلاس تيست اما انا حاجتي بلي زارغومون تاعها دونك لي زارغومون تاع البروغرام هذاك اش باش نحط فيه قال لك تنجم تحط بليزيور زارغومون مكتوبه هنايا جو بونس دونك لو نون args peut être quelconque نجم نسميه اللي نحبو c'est un tableau de chaîne de caractères représentant les arguments de la ligne de commande دونك انا نجم نحط لي زارغومون اللي نحب عليهم اللي هما التيب نتاعهم chaîne de caractères de type string هذاك علاش لهنا حاطين string args التيب نتاعهم chaîne de caractères دونك نجم نكتب اي حاجه باش يراها كوم سي une chaîne de caractères bonjour نجم نكتب نعرف كوكو نجم نكتب 1 نجم نكتب 6 نجم نكتب 1 بلس 6 نجم نرجع للستار ونحط سي سي اتسيتيرا دونك قال لك لي شين دو كاركتير هذوما راهم doivent être séparés par soit des espaces soit par retour à la ligne داكوغ دونك انا لهنا قداش عندي من تايم تاعو التابلو نتاعي بور لو مومون قداش دونك بي جي ار هذه شين الاولى الثانيه هي كوكو دونك 2 الان هي 3 6 4 1 بلس 6 5 et 6 donc 1 2 3 4 5 et 6 voilà donc وقت اللي باش نعمل l'exécution لهنا qu'est-ce qu'il va afficher args de 0 هو BGR vous avez vu donc BGR لهنا خاطر انا كي نقول له args de 1 انا لهنا qu'est-ce qu'il va afficher كوكو كي نقول له de 2 va afficher 1 وين حطيت حاجه بلس هو دو 4 ظهر لي ولا دو 3 شفتوا 1 بلس 6 راه فيها كوم سي اون شين مش باش يعمل السوم نتاع 1 بلس 6 دونك لهنا سي ان تابلو دو شين دو كاركتير كي نقولوا args دو 8 انا ما عنديش args دو 8 نورمالمون باش يخرج لي ايرور فوالا داكوغ بهذوما كان عندكم بيان سور جوست باش تفهموا خاطر الناس الكل اول ما تشوف هالمين تقول شنو هو هذا دو كوا يساجي دونك لهنا بوتيتر اون ليني خير جوست حليت لكم الكليب باش تفهموا شنو معناتها string args باهي سي بون مدام وي لازم تعاود بلي كيفاش عمرت التابلو نمشي لهنا run configurations voilà نمشي l'argument d'accord مثال انا توا الصباح انا عملت لهم سميتها انتم سميتها لكم تيست البرانسيبال لهنا انا عملت لهم لهنا برانسيبال عملت لهم ان بروجي اسمه تيست 2 الصباح نتاع شو اسمهم هما ليختي 2 وسميتها لهم برانسيبال دونك في البرانسيبال نمشي لارغومون نتاعها وحطيت لهم هذوما انا داكوغ دونك نحنا لهنا اليوم اش عملنا تيست 2 هكا اش سميتها هنا تيست 3 الباك اللي معاكم انتوما وين استناوني تيست 3 جو بونس المين انا اللي عملناه لا مش هذا والله لا نعرف انا اللي خدمنا بيه تاع تيست 3 مينيسكول هذا باهي هنا ما لقيناهاش وين تيست 3 عينيا شبه مدام يقول اسمه تيست كهاورا وتيست 3 اسم البروجي كامل تيست وينو تيست اي فوالا هذايا تيست 3 فوالا تحت البروجي تيست 3 هذايا تيست نشوفوا لي زارغومون اللي مازلنا كي حاطيناهم تاع فوالا
Donc تحب تزيد des arguments donc تلقى تزيد اللي تحب donc je sais pas h voilà كي شكون سألني c'est bon pour les arguments. اي داكوغ ميرسي مدام. Très bien. زادي نعم يعني في الغوتور كاركتير وحده معناها كي نحط في الارغيومون غوتور على ليني كوكو معناها اون ديغي يحسبها يا اما يحسب معناها كاز نتاع تابلو فيها غوتور على ليني وكهو ولا يحسب فيها كاز فيها غوتور على ليني معاها سي هذيك. لا الغوتور على ليني راه فيه كوم سي ان اسباس معناتها تعديت لي الشين اللي من بعدها ما يراهش شين في لي زارغومون لهنا معناتها pour séparer les cases du tableau فهمت c'est bon. ما تنجمش مادام تحط شين فيها سباس. لا شين فيها سباس راها حاجه اخرى تعديت لي من بعد. مادام وقتاش نسحقوا نعمل انستيليزاسيون للاركس فين؟ الاركس هاني قلت لكم وقت اللي انت تحب البروغرام برينسيبال نتاعك تحب تحط فيه دي زارغومون بار ديفو اللي يعرفوها الناس الكل باش ما تنساهمش. هاكا تقول انا بمثال الكود نتاع البنك هذايا هو 367 تمشي تحط وانت شين لهنا اسمها 367 هاكا هذاك اركس 20 تعرف روحك حطيت فيه الكود كان باش تنساه ما تحبش تحطه في كلاس ولا فهمت حاجه بور لا ديفينيسيون تاع البروغرام نتاعك كون جينيرال رانا ما نستحقولهاش جوست كان انت تحب تجمر جوست تقول راني انا تابلو تاع البروغرام برينسيبال نتاعي راهو فيه بلوز ان سول بارامتر اللي هو الكود تبع حاجه تبع الخدمه ولا فهمت. ترى نجربوا حاجه صاحبنا قالنا تراه نجموش نعملوا ان اسباس دقيقه بربي خلينا نشوفوه ترى ان اسباس نجرب كنقولوا اركس دو زيرو هاكا نجمنا نعملوا ان اسباس. شكون سالني تا انا سي بون فوالا دونك كي نحب نعمل ان اسباس نحط اونتر دو كوت دونك حطيتها اونتر دو كوت هذيك هاكا اون سول شين دونك وعملت في وسطها ان اسباس راها كوم سي اون سول شين بي جي اسباس ار داكوغ سي بون ما لازمش نضيع برشا الوقت راهو هنايا سي بون سي بون باهي voilà les commentaires ثما 3 types de commentaires ثما les commentaires donc sur une seule ligne نجم ما نعرفش وقت اللي نعمل اكزيكيوت نكتب اللي نحب اوفر كي باش نكتب بونجور هكا باش يقول لي شنو هو تخلويث داكوغ دونك انا كي نحطها في كومونتير فوالا بونجور والا نجم نكتب cette classe ولا cette méthode c'est la méthode qui permet d'exécuter le programme principal نكتب اللي نحب ما يقوليش غلط دونك كي نعمل هنا ما يقوليش حتى غلطه يخدم خدمته باغ كونطخ كي نحي لي كومونتير نتاعي فوالا باش يقول لي عندك دي بروبليم فوالا اوكي ثما بليزيور قلنا 3 types de commentaires ثما les commentaires sur une seule ligne ثما كي نحب نكتب plusieurs lignes donc plusieurs commentaires نجم نحطهم sur plusieurs lignes donc l'anti slash بربي هذه anti slash ولا slash ديما نغلط سلاش نكتب slash donc slash étoile slash voilà donc نحط les commentaires نتاعي sur plusieurs lignes ومنا مش pour chaque ligne نقعد نحط les 2 slash هذوم باهي والا نحط هذوما دي كومونتير ديكسبليكاسيون معناتها كان يفهم حتى الكومبيلاتور يفهم كي ساجي بيان ديكسبليكاسيون دو واللون نتاعهم ما يعملوش كيف ومن بعد نجم نخرجهم في دي دوكيومون نسميوهم انوتاسيون داكور دونك باغ اكزومبل كل كلاس تعمل فيها لي كومونتير هكايا تبدا بسلاش ايتوال وتوفى بايتوال سلاش دونك لهنا تزيد من الاول ايتوال حتى الكولور نتاعهم ظهر لي مش كيف كي نكتب جي وبعديك ايتوال سلاش مش كيما نكتب واحده نورمال شفت واحده بلو واحده فيغ فوالا باهي هذوما يراوهم دي كومونتير دو دوكيومونطاسيون باهي حاسيلو معناها نهار اخر كان انت باش ماذا بينا نستعملوهم ياسر لي كومونتير ديكسبليكاسيون ولا دوكيومونطاسيون كتعرف البروغرام نتاعك نهار اخر باش يستعملوا عبد غيرك ولا انت تعرف روحك تنجم تنساه دونك تحط دي كومونتير ديكسبليكاسيون باهي لي بوين فيرغول لاحظتوني انا لهنا وقت اللي كتبت سيستم بوين اوت بوين برينتلين باغ اكزومبل لهنا باش نكتب بونجور ولا اللي يجي
حطيت في الاخر بالكل un point virgule وقت اللي je vais afficher voilà bonjour نتاعي donc j'ai mis un point virgule à la fin de cette instruction كان نحي le point virgule باش يقول لي غلط ثم حاجه ناقصه نقراو شنو هي قال لي insert هذيك le point virgule باهي voilà. Les blancs sont autorisés entre les éléments du code source, les espaces, les tabulations et les sauts de ligne. معناتها أنا نجم لهنا نحط system.out bonjour ومن بعد كنعاود system.out مرة أخرى println ونكتب mes élèves. voilà. كيفاش باش يرجع للستار ويني system باش يرجع للستار وباش يكتب bonjour وتحتها باش يرجع للستار ويكتب mes élèves. Voilà, le sorti. وين حطيتهم في dans la même ligne. Donc لهنا قال لك تنجم تحط des espaces, تنجم تحط تعمل tabulation, تنجم تخلف plusieurs. هذوما الكل tu as le droit de les faire. أما ماذا بينا ما نستعملوهمش. باش خرج لك même sorti. ماذا بينا هذوما الكل كل instruction باش يكون منظم و compréhensible الكود نتاعك و lisible par d'autres utilisateurs. Donc ماذا بينا كل instruction نحطوها dans une ligne dans une seule ligne voilà هكايا باش يكون منظم ويتقرا داكوغ باهي ونخليو الاسباس لهنا ما بين في كل ميثود باغ اكزومبل كل ميثود نخلي شويه اسباس ونحط الكود نتاعنا كان حطيت بوكل فور باغ اكزومبل نزيد نبعد شويه ونحط هو يقبل ترجع ماهوش كيما البايثون يفرض عليك كالاسباس وكل شيء من الاول لاندونتاسيون هذا يقبل لك كل شيء اما بور كو طون كود سوا ليزيبل ماذا بك تحترم لي كونفونسيون باهي les identificateurs هما شنو هما les noms اللي نعطيوهم les variables les classes نتاعنا etc. l'identificateur نتاع الكلاس principale نتاعنا هي شنو هي سميناها تيست l'identificateur نتاع الباكيج اللي محطوط في اللي فيه الكلاس principale باك 1 l'identificateur نتاع الكلاس مثال هذايا كليون هو كليون داكوغ l'identificateur نتاع هذايا مثال int x égale 3 لهنا l'identificateur نتاع الفاريابل هذايا هي x داكوغ. Donc les identificateurs ils permettent de nommer les différents éléments des programmes Java, donc les variables, les constantes, les classes, les méthodes, les packages, etc. Donc un identificateur il commence par une lettre, un trait de soulignement avec ou un signe de $. Donc هذوما كل نجمو par exemple انا نجي لهنا شفتها x هذيك سميها $x باش يقبلها ويني $. قبلها خاطر قال لك اون فاريابل عندك الحق ولا ان ايدنتيفيكاتور عندك الحق يبدا بدولار يبدا بالتيري باس بال8 هذاك تيري با دونك يقبلوا باغ كونطخ كان نحط له تيري بال6 هذيك باش يقول لك لا هاكا قال لك غلط باغ معناها ان ايدنتيفيكاتور ما ينجم يبدا كاين باغ لي لتر باغ ان تري دو سولينيومون ولا باغ دولار هكا سينون بعديك تنجم تحط اللي تحب على شرط يكون الكود سوبيريور ا 0x00c0 هذايا شنو هي الكاركتير يونيكود هذايا ثم سكون ابل un standard informatique qui vise à un codage de texte يعمله لك باش كأي سيستم يقبلوا داكوغ تنجموا تكتبوا تنجموا تدخلوا نتوما تكتبوا يونيكود باغ اكزومبل ETF 8 هذاك مع Universal Character Set Transformation دوك كل كاركتير يعطيه الكود نتاعو ثم دي كود سوبيريور على الكود هذايا وثم دي كود انفيريور قال لك هو في الجافا يقبل كان لي كود اللي سوبيريور للكاركتير هذايا داكوغ به في الوسط اما من الاول ما يبدا كان باغ لي لتر باغ هذا لو تري دو سولينيومون باغ لي دولار انتم ان جينيرال ماكمش حتى هذوما ماذا بكم ما تستعملوهمش ماذا بكم تستعملوا حاجه كيما انا حطيت لهنا كليون حطيت لهنا الكلاس نتاعي كليون نعرف كي ندخل الكلاس كليون باش نلقى دي اتريبيوت تبعين الكليون حاجه عندها سيمانتيك نتاعها اوكي به L'identificateur opère une distinction majuscule-minuscule. شوفوا بالكدا معناها كان انا نعمل int x égale 3 ومن بعديك نعمل int x égale 5 ماهوش باش يقبلها لي علاش مش باش يقبلها شوفوا بالكدا ما قبليش على خاطر قال لي يا مدام راك انت ديجا tu as déclaré une variable appelée x داكوغ اما كان نعمل y تو باش يقبلها على خاطر ما استعملتش y قبل توا كان نعمل x ماجيسكول باش يقبلها خاطر هو اللي سنسيبل على كاس دونك يفرق بالكدا ما بين المينيسكول والماجيسكول به
Voilà, on ne peut pas utiliser un mot-clé comme un identifiant dans vos programmes. معناتها les classes بالنسبة ليا, ce sont des mots réservés pour Java. Donc, كلمة class, كلمة public, كلمة package, هذوما اللي تشوفوهم بالموف, كلمة int, كلمة for, كلمة if, كلمة je sais pas, abstract, etc. هذوما كلهم des mots clés يستعملهم الجافا بطبيعته par défaut. Donc, يقول لك ما عندكش الحق تسمي لي une variable اسمها par exemple abstract. قال لي غلط. مثال انا باش نسميها حاجه اسمها كلاس انت كلاس ايجال 3 كلاس افيك اس واحده يقبلها اما كلاس افيك 2 اس قال لك لا على خاطر كلاس سي مو ريزيرفي اوكي باهي دونك ما عندناش الحق في لي زيدونتيفيكاتور نتاعنا نستعملوا دي مو ريزيرفي هذا مثال نوت دياز ما قبلهاش علاش على خاطر قال لك ليدونتيفيكاتور نون فاليد على خاطر كونتيان ان دياز وهو او دوسو دو كود هذاك اللي عطيته لكم باهي كونفونسيون دو كوداج باهي قال لك شفتوني انا كي لاحظتوا مشيت للباكيج وحطيتها كلها او مينيسكول واللي كلاس نتاعي اول لتر حطيتها او ماجيسكول راهو عندي الحق نعمل ان اوتر ريغاردي بيان جو بو écrire ولا construire un autre package par exemple نسميه par exemple pack 2 اما قال لي ديسكارج باكيج نيم ماذا بيك بار كونفونسيون ماذا بينا نحطوه لور كيس ليتر it begins with اما قال لي ما قاليش غلط داكور باهي كوم كونفونسيون هما شنو لازمنا نعملو لا بون براتيك معناتها هي لي باكيج doivent être écrits entièrement en minuscule les classes ou les interfaces la première lettre de l'identificateur d'une classe doit conventionnellement être en majuscule. شفتوا أنا classe ma classe لهنا en majuscule. Une jolie fenêtre. كيف نستعملوا ياسر ونحن قلنا ماذا بينا les classes نتاعنا نفهموا الكونتوني نتاعهم. دوك نجم نستعمل ce qu'on appelle لهنا الكاس دو شامو ولا معناتها دو مو لاصقين لبعضهم. كي نحط دو مو لاصقين لبعض تسمى الكامل كيس ماذا بينا شاك مو يبدا ماجيسكول باش يفرق باش اللي يقرا بلوتو مش هو ما يفرق اما باش اللي يقرا يفهم اللي هذايا ما فونيتر ولا ما كلاس ولا فوالا ماي كلاينت كلاس باغ اكزومبل تبدا ام ماجيسكول سي ماجيسكول وسي الاخرى ماجيسكول نتاع كلاينت ونتاع كلاس باهي لي ميثود لي فاريابل ماذا بينا الكلنا بالمينيسكول كي يبداو عندنا دو مو المو الثاني والثالث اتسيتيرا بالماجيسكول داكوغ باش نجم نقرا هنا كوم يوتيليزاتور باهي لي كونستانت ماذا بينا الكلهم en majuscule donc انا je vais définir par exemple une constante الكونستانت في جافا avec تنقولوهم بعد لا محاله final int max égale à 5 regardez bien لهنا j'ai défini une constante عندي الحق نكتبها ماكس مينيسكول ويراها كونستانت زاده اما قال لك ماذا بينا نكتبوها الكلها اون ماجيسكول باهي لهنا علاش هي كونستانت نجم نبدلها نكتب ماكس reçoit 6 ما عنديش الحق علاش على خاطرها قال لك سي اون كونستانت فاينل دونك جو بو با لا موديفيي كان نحي كلمه فاينل لهنا تو يقبلها ماكس ولات لي ملي كانت 5 ولات لي 6 فوالا هاك قبل باهي dans un attribut si plusieurs variables sont accolées mettre en majuscule à chacun des mots sauf le premier كما قلت لكم قبيله pour les méthodes les variables etc باهي des autres conventions هو قالنا في les structures de contrôle ولا في البوكل etc حتى كان نستعملوا une seule instruction ماذا بينا نحطوها entre deux accolades ok donc كان مدام سامحني أما صوتك يقصر أهو. تعمل بدأ ما نسمعش فيك راهو صوتك يمشي يقص. وعلي من وقتاش من قبيله لا توا شوية ولا يمشي يقص مش من بكري بكري. Ok, donc
Les mots réservés, ça va? من les autres conventions هذيك. Mais les autres conventions, quand elles comme وقت اللي نستعملوا une structure de contrôle كيما الإف والإلز ولا نستعملوا structure itérative كيما الفور etc. Normalement كي نستعملوا une seule instruction في البوكل فور mais c'est pas la peine باش نحطوها في bloc l'instruction معناها نحلوا les deux accolades. هو قال لك par convention mais c'est حتى même s'il s'agit d'une seule instruction on peut la mettre la bonne pratique avec Java. B, les mots réservés, je viens de mettre presque, j'ai essayé de mettre tous les mots réservés Java, donc à éviter, on ne peut pas les utiliser comme des identificateurs, ok, soit pour des variables ou des méthodes, etc. B, les types de données. Les types de données, on a des types primitifs qui m'appellent l'entier ou le réel ou le caractère ou le booléen par exemple, etc. Donc, ça me dit قصة. السلايد أنا وحدة Oui. convention de codage. L'autre convention est le slide 14. وانتم معايا هاي 18 ولا الكل؟ لا في 14 14 مدام 14 وعلينا وتاو قولوا لي 14 كان قاعد في 14 قولوا لي مثال وتاو 15 مازال 15 توا ولا 16 وتاو هذوما قلت لكم في السيز هما اللي مو ريزيرفي جافا باهي سافا وتاو 17 هم توت سي بون هاي سنة 17 اي توا 18 انا وصلت لهنا اي دقيقة بربي يعني يجي يزعل شوي مقلق الصوت اللي حاطه ولدي مانيش نسمعوا فيه مدام شنو مدام سمعنا شيء لا مدام شنو؟ يشوفوا شيء سمعنا شيء مدام والله ما سمعت شيء معناها قاعدين سي تقصوا. مدام تقصد الناس تسمعوا فيه معناها مدام تري بيان ما كنتش تسمعوا فيه سمعنا باهي. هو يا بي باهي توا في لي تيب دو دوني قلت لكم ثما دو تيب دو دوني ثما لي تيب بريميتيف اللي هما لي زونتيي ولي ريال caractère ou le booléen. هذوما les quatre types primitifs. D'accord? Donc les entiers, les réels, le caractère ou le booléen. وثما les types références اللي هو شنو معناتها اللي هما des objets des références sur des objets اللي هما chaîne de caractères, الtableau ولا la classe. Donc type le classe وقت اللي نعمل لنا une classe client, c'est un nouveau type. Est-ce qu'il s'agit d'un type primitif? Non. D'accord? Un tableau, c'est une référence. Kif une chaîne de caractères. Là. Une chaîne de caractères, là, string, c'est وقت اللي je déclare une variable de type string كأني باش نعمل ونعمل l'initialisation نتاعها راني عملت كأني référence على l'objet de type string. اوكي باهي لهنا قلت لكم البوليان باش ياخذ comme valeur il y a true il y a false. l'int باش ياخذ des valeurs entières. short c'est un entier court. le byte un octet, les hauts type entier. Le float, long, c'est quoi? C'est un entier long. Le float, est réel, ou double kif réel akbar منه. Ou char, c'est un caractère. J'ai résumé les types primitifs. T'as dit à la page 19, oui ou non? Oui madame Oui. Type primitif, le byte, في الميموire, il occupe un octet.
D'accord. Short, c'est un entier qui occupe 2 octets. Le byte, c'est le plus court. On a des entiers, il y a entre moins 128, les 2 à la puissance 7, moins 2 à la puissance 7, et plus 2 à la puissance 7 moins 1, le 127. Et demain, on en tant que byte. Short, entre 2 à la puissance, je pense, 15. Moins 2 à la puissance 15, ou 32 767. Il y a 2 octets في الميموار. L'int, c'est les entiers entre moins 2, 20 حاجة. واللون هما les entiers longs ياخذوا أكثر espace اللي هو sur 18 octets. Les valeurs par défaut اللي يعطيهم هذوما الكلهم يعطيني des zéros. هذوما les valeurs par défaut اللي ياخذهم. بالنسبة للفلوت الدبل donc الفلوت ياخذ 4 octets dans la mémoire والدبل 8 octets donc واحد من moins 3,4 10 à la puissance moins 45 le plus 3,4 10 à la puissance 38 ou initialiser toujours à 0f ou l'autre 0d ou أكبر شوي sur 8 octets. نعملوا par exemple ناخذوا لهنا float نعملوا max égale 5.6 مثال عندي الحق كويونا قلنا minuscule مثال باش نسميها ام. علاش قال لي غلط لهنا؟ على خاطر في الفلوت كي نحط بالفيرغول بالذات لازم نزيد الاف. الاف مينيسكول شفتها هذيك الاف. باغ كونطخ كي نحط دبل يقبلها من غير دي. شبيه ولدي شبيه؟ شو ترقص؟ بربي علاش قدنا نحطوا الاف هيك؟ دقيقة أنا جيتك. دونك وين انا وصلت؟ قالت لي علاش هنايا كي نكتبوا فلوت ماذا بيا لازمنا نزيدوا الاف في الاخر. اوكي شكون سألت؟ تسمعوا فيا ولا ساعة؟ باهي كي نكتبوا دابل نجمو ما نحطوش الدي. شفتوا؟ اما حتى كان حطيت الدي مش غلط. مينيسكول ولا ماجيسكول كيف فوالا يقبل ما يقوليش غلط. اوكي باهي مادام كان في الانيسياليزاسيون ولا ديما نحطوا الاف هذيك؟ ديما فلوت كي تعمل صوت مادام صوت ما تحط شيء راهو صوت ما تحط شيء تحط اوكي الصوت متقطع ماذا وعلي شنو هو هذايا تاع سي بون طاول هوني حطيت عملت 5.6 اف ولا هنا كي حطيت فلوت اكس ايكال ام مش باش نكتب ام اف مش باش اعرف فهمت. كان كي نحط الشيء معناتها سي بون وين دونك كان يتقطع قولوا واه ما يسالش ما تخليو حتى شيء يفوتكم وانا ترسلي نرجع من بعد دونك لهنا ممكن نعمل فلوت ان رسوا 5 معناها من غير 5.6 5 كاكاو هو فلوت لازم نكتب اف زاد. لا لازم ما تكتبش مع الاف كان اذا ثم فيرجول. اذا نحط الفيرجول لازم نحط الاف. داكور اوكي انت مادام كي ما نحطش الاف يكراشي هو كان نحط الاف لهنا اوصر صحيح يقبل
مادام كي ما نحطش اف هو يولي دبل تخش عليه ولا؟ شنو قلت لك كي ما نحطش اف معناها لا هذاك العدد دبل يحسبوا، هذاك علاش تجينا ايرور هكاكا. بصير دبل je fais un par contre 5 points يراه كان عملت له هكا كان يقوى هذايا سي ان دابل يراه باغ ديفو ان دابل اغفر كان نحط معناتها كان انا حطيت دابل لهنا وفلوت لهنا مادام ايش تخدم على الكليبس توا خاطر تخدم على الكليبس خاطر راهو في السلايدز مش في الكليبس. نخدم على الكليب مازال ما وصلناش. حتى انتوما الصوت يقص. ما كنتش تراو فيا يا ربي. مش الراو وين من قبيله نبدل في لي زيكزامبل. ليه فما بكريك شفنا تعبير توا ما باهي تبدلش. توا اش فما قدامكم توا اش فما تيب بريميتيف لي ريال تيب مدام. باهي وين حطيت الكليبس توا وين قدامي الكليبس. توا وصل لك توا سي بون. توا سي بون. توا سي بون. باهي شوفوا ثم ايتوديون ما نعرفش خاطر مانيش قاعده نشوف الاسامي اللي يتكلم توا قال لي مدام كان نحط دابل. شوف كان نحط دابل ولا انا كان فهمته بصحيح كان نحط دابل 5.6 يقبل كان نحط فلوت هذايا يراها في دابل كان نحط فلوتس m égale 5.6 يراها في دابل دونك انا لازمني je peux pas comme si je peux pas affecter un double à un float. Par contre العكس صحيح. Donc double m égale 5.6 شوف كي نحط float لهنا يقول لي غلط float x égale m قال لي غلط خاطر je peux pas affecter un double à un float puisque double داكور. شوفوني من بعد تنرجع لها الفازه هذه ترانستيباج كان خلطنا لها اليوم. شوفوا لهنا تراو فيا تراو في الاغاغ. اي مادام شوفوا كان نحط لهنا دابل فلوت بلوتو هاكا قبل بعد تنذكروها هذه شنو فوتكم انا خاطر توا فوتكم شفتوا ولات صحيحه وكي نحي كلمه فلوت انتر بارونتيز هذا مادام شنو مانيش نسمع. طايحين شوي في الفيتاس خاطر اللي انت تتكلموا هو يجينا بعد برشا دونك بشوي بشوي. شنو حكاية الانتاج ولا شنو؟ باش نشوفوا فوتوا راكم انتم كي اسالني الكيستيون جاوبت على حاجه مازلت باش نوصل لها من بعد. اوكي داكور. توا فاش تراو انتم قدامكم اكليبس وتاو مازال اكليبس. لا بالحق انتم فايتتكم انا برشا. وتاو اكليبس هو توا وصل سي بون. وتوا باش هذاك علاش بك اللي تحكي فيه ما فهمنيش. باج 21 باج 21 اوكي. توا باش نرجع للكليبس وقولوا لي باش تفهموني. ها رجع للكليبس ولا وي سي بون.
باهي شوفوا معايا، شفت كي حطيت دبل ام 5.6 راهو فيها هيفي. وي باهي شوفوا كان توا باش نحطها فلوت قال لك غالطة، على خاطر هو 5.6 يرى فيها كوم سي ان دبل، دونك نزيدها الاف باش يراها كوم سي ان فلوت. حتى لتو سافا معايا، اي باش نفهموا منه معناها الكلام هذا. ها initialiséناها en tant que double. اون طونك Donc دبل وما ولات يقبلش، هو قال لك فلوت اصغر برشا من دبل. امان انت تصور عندك حكه صغيره تحط فيها حكه طماطم بورتال وتحط فيها حكه طماطم بوكيلو، تززيها هذيك. أي فوالا ما en fait تززيهاش. فهمت كي تعمل دبل ما تنجمش تحطه في فلوت في ستار من بعد، أما ظهر لي أنت توا ماني عملت دبل من الأول التيب نتاعها ومن بعد بدلته فلوت، معناها نحيت فسخت كلمة دبل بدلته فلوت، ما عرفتش هذيك شنو جيت خاطر. تابعوني توا، نعرفش انتم شفتوا واش ما شفتوش. باهي توا فلوت ام ايجال 5.6 اف. شوفوا توا كان نردها هذيك دبل، ديك نعمل فلوت x égale m. تراو فيها غلطة هذه l'instruction float x égale m غلط. اي غلط. وي مدام. علاش؟ على خاطر je peux pas affecter un double float. Par contre شو تراو تا ولات صحيحة l'instruction؟ وي ولات صحيح. وي دوك هذايا تنشوفوها شنو هو الفينومين هذايا شو اسمه. بالرغم اللي الام هي دو تيب دبل رديتها كاني عملت لها كونفيرسيون وخديت البارتي فلوت نتاعها وحطيتها دون ان فلوت ترانستيبا داون كاستينغ يتسمى. تنشوفوا من بعد لو كاستينغ هذا. بوغ لو مومون انا مازلت وين؟ مازلت نوري فيكم في لي تيب بريميتيف. باهي رجعت توا لي ديابو نتاعي، انا جو سوي توا دون لا باج 21. اي مدام سي بون معك ماشي. معك. باهي دونك شفنا توا لي زونتيي من البايت للشورت للانت لللونغ، وشفنا توا لي ريال الفلوت والدبل. توا لي تيب بريميتيف اللي قعدوا زوز هما تشار والبوليان. دونك تشار سي كوا؟ سي ان كاركتير. قداش عندنا من كاركتير يونيكود؟ عندنا 65000. لي فالور نتاعهم اونتر من 0000 حتى للاف اف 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 اف. كان تحبوا انتم تدخلوا وتشوفوا لي كود هذوما نتاع لي كاركتير، تنجموا تكتبوا يونيكود على شو اسمها ويكيبيديا يخرجها لكم الكل. لي كاركتير الكل اللي موجودين ا و بي و سي و دي و غران تا ولي بوين دانتيروغاسيون ويعطيكم لي كود نتاعهم. باهي باغ ديفو باهي ان كاركتير ساعه هو ياخذ 2 زوكتي دون لا ميموار، و باغ ديفو يعطيك الفالور دو 0 باهي البوليان عنده شنو هما لي فالور بوسيبل نتاعو؟ ترو ولا فولس هكا. دونك كي نحط بوليان اكس معناها الاكس نو بو recevoir que true ولا فولس. داكور. باهي البار ديفو الفالور بار ديفو نتاعي هي فولس. كان ما نعملهاش افيكتاسيون ولا انيسياليزاسيون باش ياخذ لي فولس. البلاس اوكوبي اون ميموار ثم شكون ثم سولون الكومبيلاتور بيان سور، واحد يقول لك ان اوكتي واحد 2 اوكتي ايتترا. باهي non spécifié en général. J'ai passé توا لل 22. C'est bon? C'est bon. Ouais. Donc les constantes. قلت لكم comment déclarer une constante en utilisant le mot-clé final. Donc كي نحط final, je peux plus modifier ma constante une fois elle est initialisée. OK? Donc une constante est par convention écrite en majuscule. Voilà, كان حطيت final int max égale à 15 كي نعمل max égale à max plus 2 ولا نبدل la valeur de max يقول لي erreur. وريتها لكم قبيله بالإكليبس. Ça va, je passe. مدام بلي كيستيون. Vous avez compris notion تاع constante? Ouais. مدام
Allô? Allô? Oui, madame. Oui, madame, نسمع فيك. قص لي apparemment هاني حاسيلو بدلت البيت باش قربت لل مادام الميكرو نتاعك ميوتد. Oui. Allô? نسمع مدام. Oui, madame. Ben, d'accord. قصة الإنترنت. Ben, وصلنا les opérateurs. قاعد مازال l'enregistrement قاعد يمشي بربي. اي مدام قاعد يمشي. Oui, madame. Ok. Donc, les opérateurs, قلت لكم ثم des opérateurs de calcul, معناها باش نعملوا avec des opérations de calcul كيما l'addition, soustraction, etc. ثم l'assignation, je vais affecter حاجة لنوtre variable, dans l'incrémentation, comparaison, les opérateurs logiques, bit à bit et rotation de bit. باش نبداو بالوحدة بالوحدة. Les opérateurs d'addition. Donc, كي نحب نعمل addition تاع deux variables. Donc, je peux mettre directement, par exemple, bonjour, forte bonjour, je vais amener comme A plus B. A plus B. Et il va afficher le résultat. Oui. Là, on met par exemple int A égale à 5, int B égale à 3 مثال. شوفوا في الإكليبس توا. Oui, madame. Oui madame. Oui, madame. Donc, on a affiché A plus B. Donc, il va afficher le 8. Donc, quand on a A moins B, il va m'afficher 5 moins 3. Donc, c'est 2. Donc, il va m'afficher un 2. OK. Donc, de même, hein, pour le fois avec l'opérateur de multiplication, division, le reste de division et l'opérateur d'affectation. D'accord? A égale à 5. J'ai affecté 5 à A. Ben, les opérateurs de calcul, les opérateurs d'assignation, donc plus égal ou moins égal ou fois égal ou sur égal ou avec reste égal, donc qui n'amène A égale A plus égal à 2. Oui. A plus égal à 2. On peut A afficher A. حسب رايكم قداش. الA كانت 5 زدتها 2. Il va m'afficher un 7. Donc لهنا يفعل نكتب A égale à A plus 2. Directement, j'ai pu utiliser l'opérateur plus égal. Donc, moins égal la même chose, fois égal, sur égal, d'accord? Les assignations. Je نقعدش نكتب بالبلس ولا بالموان. توا l'incrémentation. L'incrémentation, regardez bien, نجم نعمل directement
x plus plus ولا a plus plus. كي نعمل a plus plus شنو معناتها؟ C'est une instruction, pardon. شوفوا في الكليبس توا. Oui, madame. Oui, donc حطيت a égale à 5 وعملت a plus plus. Normalement, ça va afficher un 6. Donc, il nomme l'exécution انتاعي. Un 6, regardez bien, هكا l'affichage génie 6. علاش خاطر a plus plus كاين عملت a plus 1. a reçoit a plus 1. D'accord? Ben, qui نعمل plus plus a, regardez bien. Plus plus a. كيف كي نعمل l'affichage نتاع ال a باش تجيني 6. اما توا كان ديريكتومون شوفوا باش نجرب باش نعمل a plus plus لهنا system.out.println a plus plus il va afficher un 5 باش تقعد 5 مش باش يزيدها. علاش؟ على خاطر لهنا il a affiché le a ومن بعديك زاد عمل لاجو. دونك كان انا نمشي نعمل system.out.println واحده اخرى من بعديك الثانيه الاولى تقعد 5 والثانيه تولي 6. اصر شنو يقص system. Ben. Regardez bien, donc 5, on va dire que 6. Allez, je suis à A++, quelle est la différence là? Par contre, شوفوا كان نمشي نعمل plus A, il va afficher 6 و 6 مع بعض. Juste باش تفهموا الفينومين كيفاش قاعد يخمم هو. Donc 6 و 6, ما عادش 5 و 6. باهي كي نعمل plus A, شو يصير؟ عمل l'incrémentation إلا من بعد l'affectation. عمل l'incrémentation تاع ال A وبعديك il l'a affecté à A. Par contre كي حطيت A++ عمل l'affectation لل A القديمة ومن بعديك عمل l'incrémentation. هذاك علاش. داكوغ؟ باهي دونك شفتوا لهنا انت y ايكال تراو في الفيش تراو في الباج 27. Oui, madame. Oui. باهي دونك عملت لهنا y ايكال x++. ال y elle est initialisée à 7 ومن بعديك زاد للx ولات لي 8 ومن بعديك عمل l'incrémentation. Par contre كي حطيت y égale plus x صارت l'incrémentation تاع الx قبل ومن بعد صارت l'affectation لل y. اوكي باهي دونك هذوما pour de même pour le moins donc pour l'incrémentation et la décrémentation. C'est bon? Page 27, je passe à la page 28. Ben, ça maintenant les opérateurs de comparaison. Comparaison, normalement, le résultat interne يكون التيب نتاعو بوليان. خاطر ثما comparaison. Ben, لهنا باش نرجع للإكليبس وباش نكتب لهنا system.out.println a égale à 5. égal شنو معناتها؟ كان ال A égale à 5, il va retourner true, sinon il va retourner un false. Normalement, là, qu'est-ce qu'il va retourner? True. Ok. Donc, là, هاكا باش يعطيني true. كان قلت له A égale à 7, là, باش يقول لي غلط. باش يقول لي false. Voilà. D'accord? Ben, كان انا نحب نعمل supérieur توا او égal. supérieur à كهو به A supérieur à 7 باش يقول لي false خاطر ال A هنا 5. par contre كان نقولوا ال A inférieur à 5 à 7 باش يقول لي true. voilà به هذوما les conditions. donc رجعت للديابو page 28. donc les opérateurs اللي عندي l'opérateur d'égalité اللي هو égal l'opérateur d'infériorité strict اللي هو strictement égal l'opérateur d'infériorité strict inférieur ou égal, supérieur, strictement supérieur ou supérieur ou égal, elle est différent. Qui n'est pas beaucoup différent, donc je nzid avec le point d'interrogation. Inférieur à 7, A inférieur à 7, normalement true. Le nom, هو false. Normalement, je n'ai pas le résultat false. Voilà. Donc, نحط هذايا والا différent زاد le nom différent plutôt. به شنو معناتها نجم نحط هكا a différent. به مش le nom هذايا نقصدو به différent ساعة من بعد نشوفوها البوان d'interrogation الاخر. به donc a différent de 5 باش يقول لي false. voilà.
اوكي باهي هذوما لي زوبيراتور دو كومباريزون يرجعوا لي ديما ترو ولا فولس. باهي ثم لي زوبيراتور لوجيك اللي هي الاو لوجيك الاي لوجيك والنون اللي كنت نوري لكم فيها نتاع قبيله. دونك لو او لوجيك نحطوا دو كونديسيون لهنا اش باش ترجع لنا نورمالمون كي نحط الكونديسيون الاولى او لا كونديسيون الثانيه باش ترجع لي يسوفي واحده منهم ترو باش يرجع لي ترو. داكوغ معناها كان واحده منهم ترو راهي ترو كان الزوز فولس باش يرجع فولس وكان الزوز ترو بيان سور ترو. دونك انا باش نحط دو كونديسيون الا ديفيرون دو 5 هذايا فولس و الكونديسيون الثانيه اش نحطو نحطو une autre condition 8 moins a égale à 3. Ben, هذه الكونديسيون الثانيه حسب رايكم ça va retourner true ولا false. Ben, الكونديسيون الاولى a différente de 5 false غلط. والكونديسيون الثانيه 8 moins 5 c'est 3 donc true. واحده منهم true باش يرجع لي true. et voilà un true. كان قلت له لهنا différent de 3 وزوز فولس دونك ولات لي زوز فولس باش يرجع لي فولس. فوالا باهي لو اي توا لو اي لازم الزوز يكونوا صحاح باش يرجع لي ترو سينون فولس. لو اي دونك لي دو كونديسيون لهنا فولس باش يرجع لي فولس حتى كان قلت له ا ايغال 5 وهذايا غلطه مش يقول لي فولس خاطر لازم الزوز صحاح. فوالا دونك ما تكون فولس كان كي يبداو لي دو كونديسيون صحاح. اوكي والنون هنا شفناها لو نون معناتها لو نون تاع ا ايغال هذايا ا ايغال 5 سي ترو دونك لو نون تاعها سي فولس. فوالا باش يرجع لي ان فولس. باهي رجعت توا للديابوزيتيف نتاعي كملنا لو نون لوجيك والاي والاو باش نتعداو لشكون لي زوبيراتور بيت ا بيت. باهي شوفوا كي باش نعملوا 9 et 12 انظروا لي باش نقولوا افيشي 9 et تشوفوا في الكليبس توا باهي كي نقولوا 9 et 12 حسب رايكم اش باش يعطيني كوم ريزولتا. شوفوا اش باش يعطيني الى افيشي 8. باهي منين جات ال8 هذايا هو واش يعمل كي تحط له لو اي كوميرسيال هذايا باش يحول il va convertir le premier nombre en binaire ou le deuxième en binaire ويمشي يستعمل الاي بيت ا بيت. دونك شعمل 9 en binaire هي شنيا هي 1 0 0 1 0 0 0 نكتبها سوغ ان اوكتي على القليل. داكوغ باهي دونك 1 0 0 1 0 0 0 0 والثانيه والدوز تعرفوا تعملوا كونفيرسيون تاع 12 للبينير ها تعرفوها اللي هي 0 0 1 1 والباقي 0. اي مدام. باهي دونك توا باش نعملوا الاي بيتا بيت 0 اول واحد على اليمين معناتها اللي عنده لو بلو فيبل بوا هو 0 et 1 قداش اي 0 et 1 اي حاجه اي 0 ديما 0. باهي دونك 0 et 1 هي 0 0 et 0 0 1 et 0 0 و 1 et 1 هي 1. دونك هذاك علاش جاتني 0 0 0 1. وي اسكندر. باهي دونك هذايا قداش ال 1 0 0 تتقرا من البينير كي نحبوا نردوها ديسيمال اباس دونك تولي لي 8. vous êtes d'accord فهمنا منين جات ال 8. Oui, c'est bon, madame. C'est bon. Ben, tawa, le ou inclusif, le ou, kif, le 9 ou 12, qui n'a le 0 ou 1, c'est 1. 0 ou 0, c'est 0. 1 ou 0, 1. Ou 1 ou 1, c'est 1. D'accord? Ben, avec allez, j'ai de 13. الاو اكسكلوزيف لازمني ما يقبلهمش كيف معناتها سواء 0 و 1 والا 1 و 0 باش يعطيني 1 سينون كي نعطيه 1 و 1 باش يعطيني 0.
هذاك علاش لهنا كي خذيت 9 او اكسكلوزيف 12 هذايا الاخرانيه انا هي 1 و 1 عطاها لي 0 الاخراني هذاك علاش جاتني 5. سي بون بور لي بيت ا بيت لي اوبيراتور بيت ا بيت. Oui, madame. Marie. Oui, madame. Ben, je passe les opérateurs de décalage. Décalage, voilà, rotation, donc décalage à gauche, ça m'a décalage à droite, ou ça m'a décalage à droite avec remplissage de 0. Ou خاطر gauche, décalage simple, elle avec remplissage ou elle bidou. Mais شنو معناتها؟ كي نحطوا شفتوا سيني هذايا انف نحطوا قبله ان نومبر وبعديك ان نومبر. لو بروميير نومبر هو ذاك باش نحولوه اون بينير ونعملوا له ديكالاج ا غوش نتاعو. معناتها ديكالاج ا غوش معناتها باش نقدموا فيه ا غوش، معناتها باش يخرج ان بيت ا غوش ويدخل ان بيت ا دروات. اوكي باهي. والنومبر هذا اللي على اليمين اللي هو 1 لهنا هو النومبر دو بيت اللي باش نخرجها. داكوغ باهي. دونك قال لي 6 هذايا 6 6 قصدي كيفاش باش نكتبوا اون بينير بربي هذايا ليكليبس هنا مش باش نستعملوا بور ليكزيكوسيون باش نستعملوا جوست كوم سي ان تابلو باش تفهموا بيه. باهي كي نحب نكتب سوغ ان نوكتي 6 نتاعي ما نكتبها هكا هذايا معناتها 6 وي او نو هذه 0 1 1 0 0 0 0 وي او نو 6. Oui, madame. قال لك vous êtes d'accord très bien. كي توا قال لك نحب نعمل له ديكالاج à gauche d'un seul bit. علاش خاطر هوني حطيت 1 d'accord باهي un seul bit. شنو معناتها نقراوها بربي. les bits qui sortent à gauche sont perdus tandis que des zéros sont insérés à droite. نرجعوا للإكزامبل نتاعنا. هذايا البيت هو à gauche plutôt اللي هو عنده أكثر بوا. البيت à gauche هذاك باش يخرج قال لك باش يذيع علينا دونك باش نفسخوا اغزروا له باش نعاود نكتبوا لهنا هذايا لو بيت هذايا باش نفسخوا وقال لك نعاود ندخل بيت آخر à droite قداش باش يكون الفالور نتاعو 0. هاي نعملوا له هذايا تراديكسيون للديسيمال كونفيرسيون قداش باش يولي لي 2 à la puissance 0 2 à la puissance 1 2 à la puissance 2 4 ou 2 à la puissance 3 8 قداش 12. vous êtes d'accord? Oui madame. Oui, madame. oui هاكا علاش لقينا الريزولتا 12 في diapositive 31 خاطر هو واش قال لي جو في ديكالي لي بيت vers la gauche معناتها ثما بيت باش يخرج vers la gauche و les bits qui sortent à gauche sont perdus ضاعوا tandis que des zéros sont insérés à droite. أنا قداش من بيت خرجت قد بلس قال لي لهنا 1 دونك عمل ديكالاج par un seul bit un seul pas. باهي توا ديكالاج à droite ديكالاج à droite كي نحط سوب باهي نمشيو اش قال لي هاو اغزروا بالكدا نرجع للإكزامبل نتاعي توا باش نعمل ديكالاج هذايا باش نعمل له هكا باش نعمل له حاجتي سوب 1 قال لي راهو باش تمشي باش تعمل ديكالاج ادغوات اللي ادغوات هذاك هو اللي باش يخرج هذا اللي ادغوات وباش تعوض ها هذا باش نحيه وقال لي باش تعوضوا باول واحد اللي عنده لو بوا لو بلو فور اللي عنده لو بوا لو بلو فور انا بالنسبه ليا 0 ولات لي 0 لهنا دونك كي نقراه قداش ولا هذا ولا عندي 2 à la puissance 0 2 à la puissance 1 donc 3 هذاك علاش لهنا باش نجي نلقاها 3. باهي نقراو هو في الديسكريبسيون كاين معايا في الديابوزيتيف دونك 31 décale les bits vers la droite ou les bits qui sortent à droite sont perdus tandis que le bit non nul de poids plus fort est recopié à gauche. كاين عندي bit non nul راني باش recopier دونك لهنا 1 ما كانش 0 بطبيعتي ما نقراهش معناتها داكوغ. باهي باش نبدل لكم ليكزامبل نتاعنا ونردها هذه هكا عندي هكا انا اصله هكا قداش هذايا ما نعطيوني الفالور نتاعو كانت نجموا تحسبوا 2 à la puissance استنى 2 à la puissance مثل هذا 0 2 à la puissance 0 2 à la puissance 1 هذايا
2, 3, 4, 5, 6. 2 à la puissance قداش؟ 2 à la puissance 6 c'est 64 معناها كي تزيدها 2 تولي 66 normalement. باهي. لي باردون سامحوني نحب هذايا نردها سامحوني نحب هذي نردها الاخرانيه بالكل باش تفهموا باش تشوفوا ان اكزامبل اخر 2 à la puissance 7 معناتها قداش 128 باش يجيو 130 باهي اش عملنا هو قال لك كي تعمل توا ديكالاج هكايا ادغوات باش يخرج البيت هذايا 0 وباش نعوضوا لهنا باش ب1 هكا هو اصله قال لك هذا باش يخرج باش يتنحى ونجي لهنا ونعوضوا ب1 علاش عوضتوا ب1 على خاطر قال لي انت عوضوا بالبي استناني بالبيت اللي عنده لو بوا لو بلو فور et recopier à gauche voilà d'accord عاودنا نحكي ذي ben قال لك décaler les bits vers la droite أصر كان عندي هذا عندي هذا به أصر هذاش عندي قال لي هو كيف باش نعمل هذايا 130 sub 1 je vais décaler le nombre متاعي je vais décaler par un bit لهنا باش نخرجوا à droite وباش نعوضوا بالبيت le plus fort c'est bon madame tandis que le bit non nul des poids est recopié à gauche باهي شو ولا عندي هذايا باش يتنحى دي متغشش قال لي تخليني وحدي باهي هاو باش ولا عندي النيميرو هذا هكا مانيش غالطه بربي باش دخلني بعض اسكت لي بيت كي سورت ا droite sont perdus اي صحيح هكاك مدام voilà décale les bits vers la droite ouais où les bits qui sortent à droite sont perdus tandis que le bit non nul de deux poids plus fort est recopié à gauche voilà شنو هو باش نعمل له كوبي à gauche voilà باهي توا الاخرانيه هي شنو هي ديكالاج ا droite avec remplissage de 0 توا هي بيدها نتاع قبيله اما في عوض نزيد لو بوا لو بلو فور ديما نزيد الصفر دونك شو اللي عندي ديما نزيد في هذايا 0 فوالا هذاك يبدا عندي هكا فوالا اوكي c'est bon Oui, madame. Ben, très bien. Les opérations de... Oui. Question, madame. Oui. Madame, بالله في l'exemple مبكري متاع السيس في الديكالاج لازم نكتب sur 8 بيت على خاطر مش لو بوا بلو فور متاع 110 اللي هي 6 في البينار هي 1 لازم نكتب sur 8 بيت معناتها أقل حاجة نجم نكتبها sur 8 بيت ما فهمتش الكيستيون عاود لي ما فهمتهاش مادام احنا قلنا لازم ناخذ لو بوا بلو فور ولا باش مادام لو بوا نكتي لازم نكتبوا على اوكتي كامل معناتها اي داكور ميرسي مدام به توا لي زوبيراسيون دو ترانستيباج تذكروا قبيله اش قلنا اش عملت انا قبيله ترانستيباج نرجع مدامي علاش ما فهمش ديكالاج à gauche avec remplissage de 0 نفس الريزولتا قلت لكم décalage à gauche والا à gauche avec remplissage de 0 هو بيدو يعطي même résultat معناها ما تيش روتاسيون كيما في الدروات مش لي بيت معناها يتقلبوا بلايصهم جوست يعبي ب 0 مره نزيد نخليها 0
مرة نزيد زيرو، اما في لاغوش ديما زيرو. داكور ميرسي. باهي باهي هذوما علاش راهو ماناش باش نستعملوهم، اما باش تعرفوهم علاش ساعات نستحقوهم اذا تحبوا تعملوا شيفرمون ولا ديشيفرمون بعديك. مثلا عملتوا ديكالاج تقولوا افيك 3 ولا 5 بيت 5 با، بعديك كي تحبوا تعملوا ديشيفرمون ترجعوا لهم، استعملوهم ياسر في السيكوريتي سينو ما تستحقوا لهمش. باهي نرجع للإكزامبل نتاعي نتاع ترانسيباج. دونك تشوفوا فانا باج انا توا جو سوي سور كيل باج 32 moi. 32, très bien. Donc l'opération peut diminuer la généralité, l'opération de transtypage. Ou elle comme elle peut augmenter la généralité. Quand on diminuer la généralité, je vais affecter حاجة كبيرة لحاجة صغيرة. Je vais affecter par exemple un entier court long, entier court. D'accord, entier court reçoit entier long. والا كيما عملنا في l'exemple نتاعنا un float reçoit un double. ثم perte d'information لهنا، un risque de perte d'information. علاش؟ على خاطر float اقل من double. دونك ما نجمش نجي نحط دابل في float. وعطيتكم l'exemple مثال حوكة طماطم بوكيلو، ما نجمش نحطها الكل في حوكة طماطم بورتال. داكور، il y a une perte d'information، ثم طماطم باش تضيع لي باش تتلوح. داكور، هذا واش يتسمى داون كاستينغ. علاش نقولوا ثم ريسك دو بيرت؟ ريسك ماهوش 100% ثم بيرت. وقت اللي الطماطم انا حكة الطماطم بوكيلو نتاعي فيها كان 200 غرام، هيك ال 200 غرام كي نهزها للحكة طماطم بورتال ماهيش باش يضيع لي حتى شيء. داكور، به معناها انا وقت اللي انا نمشي جي ديكلاري باغ اكزومبل ان لون ان اونتيي لون نحط فيه جوست ان الان هذاك نمشي نحطه في كور ان اونتيي كور باش يقبلوا ما فماش ما ضاع لي حتى شيء. اوكي، اما هو شو يتسمى الفينومين هذا؟ يتسمى داون كاستينغ، على خاطر جي افكتي الحاجه كبيره لان تيب كبير حطيته في حاجه ما اصغر. Voilà, qui je vais augmenter la généralité, نستعمل upcasting. هو العكس، معناتها je vais affecter الفلوت الأندابل، أندابل يقبل. داكور، باهي نشوفوا توا لي تيب نتاعنا هذوما لي بريميتيف، مي لو موان جينيرال البلو جينيرال. أصغر واحد هو البايت كيف ما قلنا، وبعديك لونتي كور، وبعديك الانت، وبعديك اللونج، وبعديك الفلوت، وبعديك الدابل. دونك وقت اللي أنا جافكت من الدابل للفلوت باش تنقص لانفورماسيون، من الفلوت للون باش تنقص، من الانت للشورت كيف. باغ كونطخ كان انا عندي شورت باش نحطه في الانت سافا je vais augmenter la généralité sans aucun risque de perte d'information. هذا شي يتسمى ترانستيباج، وهذا اللي انا عملته قبيله. اش قلت لكم قبيله؟ قلت لكم مثال انا عندي دبل ام ايجال، تراو في الكليبس توا وي عندي M 5.6 انا جو في افكتي هذا الان فلوت، معناتها انا جو في فير ان داون كاستينغ باش نطيح من البلو جينيرال جو في لافكتي ا ان تيب موان جينيرال. دونك اش لازمني نعمل باش يقبلوا؟ لازمني هذاك نردو شنو الام هذيك نردها ان فلوت باش ما يضيعليش حتى شيء. فوالا نرد عملت كونفيرسيون للام للدابل رديتها فلوت، وقبل هذيك اش تتسمى كاستينغ اكسبليسيت ولا امبليسيت. به كاست امبليسيت. نرجع lors d'une affectation, je suis dans la page 33. Lors d'une affectation, une opération de upcasting implicite peut avoir lieu. Donc, lors d'une affectation, une opération de upcasting implicite peut avoir lieu lorsque la partie droite de l'affectation est d'un type moins général. Par exemple, double x égale à 15. D'accord? La partie droite, qui est le 15, elle est moins générale que double. علاش خاطر c'est un entier. دونك يقبلها، فما حتى مشكل. مش لو قلنا شفت كي نحطوا قبيله فلوت، كان حطيت لكم فلوت 5.6 ما يقبلهاش خاطر يراها كوم دابل، اما كان نحطها 5 باش يقبلها. ما نجم نكتبهاش، ما نكتبش 5 اف
على خاطر 5 هذيا elle est moins générale البارتي droite اللي هي 5 elle est moins générale que float. هذا شي يتسمى implicitement عمل transtypage نتاعو. D'accord. الكاستينغ transtypage. La valeur entière 15 لهنا ولا 5 اللي انا عطيتها في l'exemple elle est transformée automatiquement en une valeur double. ولات 15.0 تراه نجيو نمشيو نعملوا لهنا نحيو هذا الكل ونمشيو نعملوا افيشاج نتاع الام. حسب رايكم كومون il va l'afficher. برايكم قداش الفالور دو ام qu'il va afficher؟ قولوا لي. 5.0 صحيح 5.0 voilà il a affiché 5.0. هذا يتسمى casting implicite وحده implicitement. explicite توا كيما اللي كنا نعملوا فيه قبيله explicitement انا لازمني نبدلو manuellement explicitement طريقه ظاهره. Lors de certaines opérations, il est parfois nécessaire d'utiliser explicitement une opération de transtypage. Par exemple, في l'exemple هذا باش ناخذوا int x égale 3 y égale 2 و double z égale x sur y. جا ناخذوا le même exemple نعمل copier coller. هاكا قال هنا نجمت نحطها هكا من غير مشكله. شفتوا ما عنديش حتى مشكل. علاش ما عنديش حتى مشكل هنا؟ على خاطر الاكس سور y هما زوز دو تيب اونتيي. دونك نورمالمون هذا باش يعطيني ان اونتيي نجم نحطو في حاجه بلو جينيرال باش يقبلها. اما كان نعمل لافيشاج نتاع زد باش ثم ريسك دو بيرد دانفورماسيون اللي هو الريزولتا نتاعي لازم يكون دو تيب اونتيي. باش يرجع لي 3 sur 2 1 هو باش يكتبها لي 1. دونك انا اذا ما نحبش يكتبها 1 جو في اكسبليسيتامون بصيف من عليه دونك نقول له رجعها لي دبل. هوني عملت ان كاستينغ اكسبليسيت باش يرجع لي الريزولتا 1.5. داكور هاك كتب لي 1.5 خاطر هذايا اكسبليسيتامون قلت له راني حاجتي بها ندابل. دونك لور دو سيرتين شنو معناتها اكس ديفيزي بار y هذيك ديفيزيون اونتيير. اي هذيك اونتيير خاطر الاكس واليغريك التيب نتاعهم شنو هو؟ اي اونتيير. دونك شيراها كوم انت. كان انت ما تعملوش اكسبليسيتامون الكونفيرسيون اكسبليسيت باش يبدل لك الاكس سور y en دبل اكسبليسيتامون يرجعها لك انتيير. مادام لو كان جاو الاكس واليغريك فلوت. فلوت هي شنو؟ فلوت ولا دبل يرجع لي دبل اوتوماتيكمون. بيان سور كيش نحطها لهنا. شفت ولا دبل كيف 1.5 ديريكتومون. اوكي ما نسحقش باش نعمل الكاستينغ. اوكي نقفوا لهنايا نقفوا يزيكم وما نبعدوش برشا على الاختي. اش قعدونا المره الجايه باش نكملوا البارتي اللي هذيا لي كونديسيون لي ستركتور كونديسيونيل ولي ستركتور ايتيراتيف وش نتعداو شويه لي تابلو فيسا وشنو اخر وسكانر كومون لير معناتها à partir du clavier lire une variable. اوكي مدام sinon ان شاء الله على بروشين فوا وش نتعدى للكور اللي من بعده المره الجايه ان شاء الله نحاول نزرب شويه خاطر ما عادش وقت بالكل الحقيقه. مدام وي قل نجموش الجمعه الجايه نقراو الكور قبل تي دي خاطر ما قرينا تي دي بكري وما فهمنا حتى شيء معناتها مؤخرين ياسر في الكور دونك نجموش نقلبوا. وقتاش انتوما انا نقري خاطرني لي اختي وقتاش انتوما